هلا والله حبايب قلبي، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ وياكم علوش المحترف. لايك واشتراك للفيديو والقناة ممنون من عندكم. طبعا قبل لا ابلش الفيديو عذروني شوية براعي توجعني، فراح تشوفون شوية صوت بيه اختلاف او هيجي شي، فغير عادي. اوكي، مهمة خبير الاسلحة هواي من العالم تحب تسويها بس ما تعرف ابد، او مثل ما يقول ما لاقي طريقة اني اسويها، وانا كنت واحد من الناس اللي كنت اريد اسويها بس ما اعرف مثل ما يقول شنو حلها او في الطريقة انها تكون سهلة. يعني خبير الاسلحة تعرفوها اللي هي هاي تقريبا ينطيك لقب سيد الاسلحة او خبير الاسلحة، يعني تكون علامة حلوة بصف اسمك. مثلا خلنا اوصل لك الفكرة اكثر حتى تكون فد شي كلش حلو. يعني هسه مثل هذا رجل الثلج يكون اسم هنا خبير الاسلحة، هسه تعرفون انتو بس خاف ما يعرف. هاي الغدار عفوا، خبير الاسلحة، خبير الاسلحة يصير يعني بصف اسمك خبير الاسلحة، حتى بحيث شنو يصير الشكل احلى او البروفايل مالتك يصير احلى. اوكي، فخبير الاسلحة كلهن ست مهمات تسويهن وراح تاخذ هذا اللقب. الست مهمات شنو هن؟ اوكي، قبل لا اقول لك تسوي ست مهمات لازم تجيب لك حسابات ضعيفة. راح تقول لك شنو هم؟ مثلا تسوي لك حساب ضعيف او صديقك او اخوك حساب جديد تلعب بيه game واحد، تجي تضيفه وتدخله وياك، تدخل بأوروبي تقييمك اذا كان بيه أوروبي تدخل وياه تدخله. راح اشرح لك شنو من المهمات اللي تسويهن بحيث حتى تاخذ مهمة سيد الأسلحة، فتابع الفيديو. Peace up, A-Town down. Yeah. Okay. Usher. Let's go. اوكي، فالمفروض من عندك انك يعني تشوف لك شخص يساعدك، هاي اهم نقطة. فاكو علاوي العراقي انا ساعدنا بهاي المهمة. ال ID مال او مثل ما يقول الرقم مال الحساب مالته يسموه ID اتوقع، ما شي يسموه، يعني ما راح اكتب لكم اسمه، خاف فيك تكتبون اسمه ويطلع لكم غير شخص، وراح اكتب لكم الرقم مال الحساب مالته ال ID ما اعرف شو يسموه، غلس. المهم مال حسابه مال ببجي تدخلون عليه اذا تريدون هو يساعدكم. عنده اتوقع 4 حسابات او 3 حسابات ضعيفة فيساعد العالم بيها. فاذا تريد راح اخلي لكم ال ID مالته بالوصف، اذا تريد يساعدكم طبعا. المهم المهمات شنو هن حبيبي؟ يلا ركز. واحد بال grenade اللي هي رمانة، اوكي. ثاني خطوة السيارة، يعني داس واحد بسيارة، طبعا دا اشرح للي ما يعرف، ويجيني واحد مطقطق هنا ومكمل ويقول لنا ها شنو هذا شرحك؟ انتب احب اقول لك. 3 ال shotgun، مو مهم اما تكون طلقتين او طلقة او طلقتين او 5 طلقات. رابع شي تكون عندك sniper او ذاتي تخليه الاخير اهم عادي، وغدارة او يعني UMP. والشغلة الاساسية ان تكون AK او SCAR او شبيهة ال AK هاي ثانية، يعني اي شي اسمه AR، عرفت شلون؟ اكو اسلحة ال AR اي شي يسوي بيها مقبولة. فهي مهمة سيد الاسلحة ترى كلش بسيطة والله العظيم، واذا تريد تسويها اول شغلة لازم تخلص من الرمانة ومن السيارة. ولا تقول لي ان انا 7 اسويها ب solo squad او اسويها وحيدي او اسويها بتقييم عالي كلش فوق البلاتينيوم ودن السوالف ماكو. واهم نقطة اركز عليها ما ينقبل الا تقييمك كان بلاتينيوم. انت مو بالسولو تروح تلقى تقييمك بلاتينيوم، باني برونز تقييمك وتيجي تسويها شو ما صارت. اذا مو تقييمك بلاتينيوم ابد ما تصير المهمة. البلاتينيوم يعني تكون من 2700 وفوق، عرفت شلون؟ فغير هيك ما راح تصير. مو تجيني انت وبعدين تقول ها شنو هاي وغير شكل وعالقة عندك. فالمهم حبايب قلبي لنا راح ينتهي الفيديو، فلايك واشتراك وكون انا ممنون من عندكم، وفي امان الله.